فتح، خليها فتح احلى. بدك اطلعي انت يا بنت. هشة ما تهشيني. okay حلو. هلا بنلبس shoes، شوف shoes اسود بدها، ها؟ بدها shoes اسود. شو رايكم بالبيجام؟ هاي نقت لي اياها حماتي اللي هي حياتي. okay وقت نزلنا عم نختار. وشو شو رايك؟ تعال شوفي ميوش. بتسطر wow. مع سبدرين اسود. اوه كثير perfecto. فهيك من هيك بنطلع بالطياره. انا هاي مع جاكيت شال حلو. wow عن جد كثير حلو والله عن جد. انا مع سبدرين ابيض وهو مع سبدرين اسود. ايه طويلة شوي، لا هي بيجامة هيك لازم تكون شوي. هي كثير مريحة وقماشتها بتشل كثير كثير. لا لا بتسطل، هاي بتسطل كثير. قفشتي الجمال كله لك يا عيب الشو. هاي من عند مين، عند مين جبناها؟ لا اوعى تنسي هاي. نسينا هاي. ايه هاي تحت الجاكيت هذاك جبناها كثير حلوة. هاي من عند مين جبناها هاي؟ هاي جو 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 جورجو، لا مو جورجو أرماني، شو اسمه؟ لا لا ها؟ جورد جوردن. جوردن هذا هو اسمه على هلا مو جوردن، هو شو اسمه هذا؟ هلا اذا بدنا نقراها شو شلون بتنقرا يا الله؟ دانو؟ جوردانو؟ شو اسمه؟ جوردانو. جوردانو. جوردانو ايه جوردانو، مو ليش نقول له جوردن نحن؟ جوردن. جوردانو خلص خلص جوردن. okay لا انا هلا ما راح البس، رح اشلحها هاي، بس حبيت اورجيكم اياها كيف كلها هيك مع بعضها تنسيق. لا لو سمحت. بس احلى شيء رح يكون تحتها هو الاسود، احلى من الابيض. يا افتحها والله العظيم. اجواء الاغنياء. ريتشو اقسم بالله انت طلبية تبعيتي انا وامي من امتى؟ هاي وصلت طلبيتنا قبل، شلون هيك ما بعرف. هيك باليوم السفر وصل order وفي اشياء طالبينهم، يعني في شغلات. لا وانا فرجيتهم كيف بعثوا لي انه في تم مشكلة في الرحلة. ايه؟ ورح تتاخر على ال order تبعي انا وماما. ايوه. فقام هذا وصل. يلا خذي لي اياها بتلزم. والله جبت لي لريتشو انا. شو مشان هدول طلعون لبرا؟ هدول ايه خالصين؟ طلعوا خالصين؟ اكيد؟ ها؟ ايه ايه. okay خلينا ناخذهم لبرا نجهزهم، بعدين بنحطهم بس يجوا. عندي هدول شنطتين صغار هدول. هدول لسه عم تحطي حبشكلات فيهم؟ ايه هدول صغيرة. لسه عم تحط، ما في لاخر لحظة رح يجوا ويلاقونا بالسيارة ونطلع ويطلعوا الاغراض وننوش لسه عم تجيب اغراض. okay رح احطهم هون انا قدام الاسانسير، هلا بننزلهم. هي وهي بس اخذهم هيك، هي وهي بس اخذهم. ايه ايه. ها؟ ايه. okay يلا تفضلوا. هاي هاي ما هي خالصة. لا هاي مسكرة بس ما فيها شيء لسه. لسه ما بلشت فيه. لا ننوش ما تتفاجئ يا جماعة، ننوش انا ما بعمل ما انه كيف، لا انه بنطلع وكل شيء بعمل لها مفاجآت، بس اني ما خبرة لا بصير بخبرة اي يوم، بس ما بخبرة اي دولة. هيك هيك ازبط شيء. ننوش مستحيل مستحيل، رح تنبسطي كثير والله. خليه اسود ولا زهر؟ لك اسود زهر كله انت بتحليهم حبيبتي. هذا يا عم شو بني انا مبسوط. والله لا يطير عقلك، والله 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 ما عم مزح، بلعتيني شعرك، بلعتيني بلعتيني شعرك حياة. من هلا حطيت بارفان مشاكل. مضيفة الطيارة اجت ما تتدخل مالك على طيب. يعني الواحد يعني يخبي عيونه، يطمش عيونه. اخذت من هلا حطيت منه. اعطيني كل شواحنك. كل شواحني؟ كل شواحنك. شو كل شواحني؟ لا قصدي انه الشواحن تبع التليفونات. نسيت خبركم لقيت نظارة الاغنياء تبعي، بس مو هي، لا بدي اجيب الاصغر منها انا. يلا يلا بعدين بورجيكم اياها، بعدين خلينا نخلص هلا. لهون ضل عندي اخر ضب شنطه هيك السختوره هي الصغيرة، عرفتوها؟ بدي احط فيها مثلا اشياء، شاية الاسنان، عود skin care، هدول الاشياء الصغار. هاد ما فيني بلا ابدا. هي فرشاية ايدي لريتشو، تبعت اللسان كمان، ومعجوني كمان. شو بدي؟ وهدول حطيت المكنة على الشحن لانه ما بدي اخذ شحنة كمان. شو كيف؟ شو بدي كمان اخذ هون؟ في عنا هاد تبع شو اسمه؟ هاد للبشرة، الغسول البشرة يعني، بس انا حاطهم هديك السنة بيت المالديف بعده موجود فيها. وشو كمان بدي اخذ؟ هاد للعدسات، وهاد للجسم. جبت لي ربع بصراحة ريحته بتشل. I love you. ريحته كتير كتير طيبة، جايبت لي من النرويج. وفي معه كمان بيجي اشياء تانية، بس هاد بالحمام بسطل ريحته كتير حلوة. قالت لي ربا مجربة الأحمر منه كمان، حنشوف. على فكرة ست ربا غاطة عني، ها غاطة عني بالمرة، يعني عن جد تذكرتها انه حكيت معي يمكن شي 5 ايام يمكن تقريبا هيك. عن جد ايش عم تعمل؟ خبروني وليش ما عم تحكي ننوش؟ على فكرة انا بعثت لها، مو هي اللي بعثت لي، يعني ما بعرف شكلها مفعلة وضعية بنت الأحمى، يعني شو القصة؟ صاير معها شي؟ على فكرة والله الكنزة اللي شافتها ماما نفسها اللي لابستها هلا، نفس القصة يعني، بس انه هذيك جاي هيك قبة. هي الفكرة انه هدول بيلبسوا على بناطيل خصر عالي، okay. بصراحة انا شوي حسيتها اصغر من الصورة بكتير، بس انه حلوة يعني. شوف على القياس كيف في شوية بقايا من المسكرة نشيلهم. راح احط بس شوية مسكرة والرموش وحمرة بس، ما راح احط اي شي تاني. ضل عندي اخر شنطة اللي هي تبع السشوار واشياء الميك اب، هدول بس، هدول كمان ما ننساهم. هيك يا حلوين بكون انا تقريبا خلصت، بدنا اقعد مع عائلتي هالساعتين ونص قبل السفر. منيح كانت الساعة 11:30 مو 8:30، كنت ما رح لحق. عن جد منيح هيك كنت بلحق يعني، بس انه على عجلة اكتر. عرفتوا؟ هاي الشنطة شنطة الإيد اللي بطلع معي على الطيارة. بسم الله، وين المسكرة؟ هيك شعراتي بس رح اعملها سشوار سريع، يعني هيك بس تنشيف، اساسا هن نشفوا يعني. شوفوا شعري هيك، شايف؟ على فكرة هذا ما شطه غير بالحمام. شوفوا ما شاء الله رجعت الحيوية تبعيته زمان، شايفين؟ يلا نمسكر الحواجب شوي، نحط الرموش وننزل نحط الفواكه والتونات والاشياء. الولاد صار تقريبا صار شي 3 ساعات اكلين سمك. ايه بس هيك على الخفيف. وبنهاية العين بنحط من رموش ميلا، بصراحة كتير حلوين وكتير حبيتهم، والجودة تبعيتهم بتجنن. ومغناطيسهم قوي، حبيت المغناطيس اللي فيهم كتير. بس هيك. وراح اضيف بس لينشف شوي المسكرة، وراح اضيف عليها الرموش هدول. انا حبيت القصة تبعيتهم اللي انا بحبها وبرغب لها بصراحة، بتجي هيك قصيرة وبنهاية طويلة، بحبها كتير هي الرموش القطة تقريبا. خلصنا، بدنا نضب باقي الاغراض بالشنطة وننزل لتحت. القطة تقريبا. اذا ما ليش من هلا بدك الشواحن؟ اذا ما لقيت من هدول الصغار رح شوف منهم بالمطار، اذا ما لقيت منهم عنا وحده يعني بمشي الحال. جرابات. جرابات. اوعى اوعى جراباتي، مو تاخذي لي كل فرده شكل، تاكدي منهم افتحيهم. انا جراباتي هلا بلبسهم، انا ما عندي جراب مخبيه. هذا لإلي. okay خدي خدي هات هات كحلي، في الابيض وينه؟ خدي هدول ما بعرف وين. أنا حاخذ طلع اثنين. نصهم ما لهم فردات. ضروري. نصهم ما لهم هون في. خذ انت البوس هذا على السفر. لا لا جاهز جاهز محطوط هون. شو في بدك اخذ لك؟ جاهز، ما لبسته، رحت بدك بس من مشوار عند هدول؟ الدكتور وجيت. لا ليش؟ خدي من هدول ما بعرف. يلزموك. طيب خدي خدي وخدي هذا اللي ما بيبين. لا اذا اخذتي لي معك من لا ببين. يلا يا عمري جايتك والله جايتك. هذا كرشو قلت له، ايمن جيتو كرشو قتلوا. يلا الاولاد كمان نلحق كمان نسهر. يلا ما هو هلا خلص. في معنا بعد ساعتين ونص رح يجوا ياخذونا على المطار. يلا يا عمري بس بدنا نخلص لحتى نقعد شوي مع الاهل مع الاولاد. عرفتي؟ خلي يسهروا اليوم، بكره احد. هلا اذا اكلوا الغاز رح يناموا. ليش؟ ليك انا اكل يلا كل شوي. بس حرام، خلصي خلصي انزلي لعنده حرام. قعد لنا ساعتين معهم قبل ما نروح. يلا عرفتي؟ خلصت. اخذت لا هذا ببين. هات لك هيك. انت اخذتي. طيب وين؟ ما عندي غير هدول. قلت لك هيك، اخذت لك واحد لابسه. شو كم واحد اخذتيه؟ وين الالوان؟ واحد لابسه. ايه حيكون عالي شوي. لا ما عالي. okay هذا صحيح. ايه اللي اخذته مو هدول. خلص خلص فهمت عليكي. okay حياتي، okay فهمت عليكي. خلص بكفوا الجرابات. خلينا نعرف نسهر ننوش. كم baby؟ كم؟ يا عيني عليكم يا عيني على حماتي اللي انت حياتي. لك شلون بدي احسن بلاكي انا؟ شلون بدي اطلع كم يوم؟ ها؟ عملت فنجان قهوة لها ما سخيت، عملت له لسهرة. شو رايكم؟ عملت فنجان قهوة لها جابت لي. انت هيك حماتك تحبك؟ ها؟ هيك هدول عم يستنوا الدونات. هذا فرم الكاجو. سنوت فرم الكاجو فرم. صحة. أنا ما بحب الحد. ايه يلا هلا ماما. بحب الحد؟ ايه بحب الحد، انا باكل حد، انا باكل الحلوين كمان اذا بدك. حلوين كلهم. هم. لا. آخر شي بضب الشنطة. سنود افندي ساعدني، جاب لي هي الشنطة وحطيت فيها اغراض. يلا خدها، هي خدها هي لجوا. يلا يا بطل، يلا شوي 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 شوي. فش هيك. يلا دخلة دخلة. برافو، يلا ادخل يا ماما ادخل. هاي ثقيلة، هاي ثقيلة يا روحي. ادخل سنود، ادخل لجوا ماما. أنا كمان. ليش؟ سوليس. أسيب يا بابا. دينا حياتي نقعد نسهر برا، بعد ساعتين بيكونوا هون. طيب يلا. طب نزلتي من فوق تركتي هذا مفتوح. يي يي يي. جينا شو؟ سكري حياتي سكري. يا عيني شو هدول؟ والله كبار. يا عيني عليك يا ننوش. الشبو واقف فكر حاله بني ادم. هدول المدرسة. شوكولا. ايه والله ليجنوا يطير عقلهم. ورجيني هون شو في هون. يا سلام، هاي اخر سهرة مع حماتي مع العائلة لبين ما نرجع، عرفتوا؟ هاي سهرة ما قبل السفر. والله حبة هالكيوي بتجنن. ما شاء الله. شو هالحبة الكيوي هاي؟ كل هيك عن جد كثير كبيرة. ايه ما شاء الله. مالي بالعادة جيبهم انا صغار بيكونوا ما طيبين. ها؟ طيبات. طيبين؟ يا عيني عليك. زليتي الاولاد لانه هن بس طعمتهم دونات رح يناموا، نحن بدنا نسهر ومعنا شيء. خلصتي كل شيء؟ كل شيء. كل شيء؟ كل شيء. يعني ما بقى عندك شيء ابدا؟ لا لا حبيبي، انا حطيت دايما، انا غسلت نسيت حطين. وين التين؟ منين؟ ليش هلا موسم التين؟ ما في تين هلا. وين التين؟ والله جبت تين. ها؟ منين هذا التين؟ قال لي تين سوري. التين بخلص سوري؟ قولي له من شهر 9 خلص موسم التين. كان بده حرارة. عمي؟ ايه خلص هلا. خلص وقت التين، منين جابه؟ مخزن؟ إذا مخزن حبيبتي ما راح يكون طيب، ما بيع خلص فقد النكهة تبعه وبصير بقلب على حموضة مو حلاوة. خلص حطه. ها؟ حطه هلا. هذا شغل متوحمات هلا، الواحد جوز تجيك وحدة بتوحمي على التين بالويمات الشتوية بعز الشتاء. عن جد؟ منين بده يجيب لها؟ فبتروح لعنده. جيب الدونات. بس انه ما راح يكون مثل وقت اللي بتاكله من امه، يعني وقته. طبعا. كل شيء كل شيء بوقته حلو. طبعا ما هن بيجيبوها صغيرة قبل ما تستوي، بتستوي عنده. قبل ما عرفتي هي وصغيره لسه هي بتحمل اكثر. لكان بتكون بتحمل اكثر، بتضاين اكثر. ما هي كلمة زمان خدها صغيرة ربيها على ايدها. شو خدها صغيرة ربيها؟ شو هي بس؟ لا ستينة قطفها صغيرة. والله ايه في مزبوط ايه. في عالم يعني قصدك انا اخذت يعني شلون هيك؟ شو لا مو انا عم هلا ايه هن بيقولوا يعني 14 15 سنة زمان. يا اختي شو بس؟ صغيرة ربيها على ايدها. شو عم تكسرك؟ شو ساعدك اخذها؟ بس ها؟ هات هات بس هات يلا. صغيرة ربيها. والله ليجن سند، هاتوا لنشوف. افتحي افتحي لنشوف. يلا اطلع. قولي له قولي له بابا اكل الدونات. داي داي اطلع. قولي له بابا اكل الدونات. سند، بتعرف انه بابا اكل كل الدونات؟ لا. اكلهم كلهم كلهم. روح شوفهم بالمطبخ اكلهم. روح شوف اكلهم كلهم كلهم. ما تركوا ولا وحده. انا بدي شوكولاتة، سمت شوكولاتة. شو؟ تاخذ لإله ولا اخوه؟ انا بدي شوكولاتة. استني استني، لا لا بابا استني. لا لا. مين قال لك تمد ايدك؟ هدول لإلي مو لك. لا هدول لإلي انا وماما وعمو عوني وجدو وتاتا وميرو. وميرو هو شو لك؟ عنا من الصبح للصبح. هاي الدونات للحلوين للشاطرين. نحن كل ما كانوا شاطرين ميرو وسنود بنجيب لهم اكلات طيبة، بتعرف هذا الشيء يا عوني؟ ها؟ شيلي المحارم يا بابا. انا بجيب الشوكليت. هلا ما حدا يمد ايده لماما تعطيكم. okay رح تاكلوا رح تاكلوا. احد وعقلين. ليك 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 ليك. لك ايه بربون لك كل شيء غير شكل. ها امك عملت قهوة لها جابت لي حماتي اللي هي حياتي. يا عم. يا حماتي اللي انت حياتي. الله يخلينا اياكي. ايوه ايوه، وينه وينه عمي؟ يلا جاي. شفته معه الركوه بده يعمل شيء يعني؟ ليش عم تنوي يا خيتو؟ ها؟ ايوه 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 ايوه. الله حيو. سلقتي لهم بيض للقطط؟ مشان الكلس، مشان اظافيرهم. ها؟ بكره بترجع. ايه thank you so. بالمكتب بينزل راتبها، فهي كل شهر بتروح، عرفتوا؟ كل يوم في يوم بالشهر كنا دعسنا على القطة، بينزل راتبها، نحن بنكون يعني مخلصين مع المكتب، بس هن كل شهر بينزلوا لها راتبها، بتروح بتاخده بتحول آلة لا وبترجع. السبت الجاي بدها تروح. ها؟ وين بدها تروح دانا؟ عطلة. بدك تاخذي عطلة؟ ايه انا اجازه يعني شهر شهر، بس انا ما بتروح. كل شهر بتروح يوم؟ لا هي عم تقول هي بحق لها بالسنة شهر. بتروح. بس هي ما بتروح شهر، بتروح بس يوم مرة بالشهر يعني. وين بتروح يوم واحد على اثيوبيا وبترجع؟ لك هي بحق لها بالسنة شهر كامل. ايه بس هي بتستغني عنه، بتاخذ مرة بالشهر كله. لهالدرجة حاببتنا يعني ما بدها تروح؟ لا ما حبيتينا. ايوه ايه 3 دي يعني في اجازه. ايوه يلا يلا الله يعطيك العافية. بعدين لعند اهلها. بس نحن بالعكس انا وماما كثير مبسوطين فيكي والله. انت مريحتيها لماما، وانا اللي بيريح على ماما بحبه انا. okay. نادي يمسكها. اخي انا هاي الونونه انا ما بحبها، انا بحب الولد يعيش مرتاح. خلص عرفتي؟ اعطيه خليه يمسكها يهبرها بايده. عمري ما راح يعبي، حيروح تروح نص الشوكولا. اعطيني. okay على راحتك على راحتك على راحتك. يا عمي يعني عليك. خلصت. صحتين صحتين. الحمد لله صرنا 4 5 ساعات مع بعض يعني الحمد لله بخير. انا هلا انه للمفاجأة باقي كم ساعة؟ حابب اعترف؟ ان شاء الله بعترف بالضبط. شو؟ يعني.